السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين الغزالات ديولي؟ اخباركم؟ صحيحه لاباس؟ اليوم فيديو جديد ان شاء الله، وصفه جديده. هذه الوصفه ان شاء الله هذه غنهضر على الكحبه او السعال او الكحه، كل واحد شنو كيقول ليها. وصفه سهله، ما كتطلبش منك اي مجهود ولا صعوبه ولا تقلبي عليها ولا تبحثي عليها، كلشي قريب. واخا ما تكونش عندك في الدار، كتهبطي عند العطار كتلقاي عنده كل شيء الحمد لله. وصفه سهله كما قلت لكم. هاد الايام كلشي كيهضر ان الكحبه كاينه بزاف، الوليدات صغار كبار كلشي كيتشكى منها. الكحبه دارت لي الكحه فيا الكحه هذه. المهم جبت لكم واحد الوصفه اللي مجربه 100%. ما غاديش نجيب لكم شي حاجه، انا اي حاجه جربتها وصدقات ليا كنبغي نشاركها معكم المتتبعين الغزالين ديالي. المهم انا جبت لكم واحد الوصفه سهله، ما غاديش تطلب منكم كما قلت لكم صعوبه باش تجيبوها. وغادي تتبعوها ان شاء الله باذن الله وغيكون الخير. شنو هي هذه الوصفه؟ هذه الوصفه عباره عن كاس الحليب مغلى. هذا الكاس دابا راه طيب، حليب مغلي. وغادي نحتاجو بذره الكتان كما كنقولوا لها حنا زريعه الكتان. من بعد ما طحنتها انا خديت كنطحن منها غير شويه، حيت كتخليها حبوب حتى كتبغيها وكطحنيها. انا طحنه منها شويه دايراها انا في السوبيره صغيره. وغادي نحتاجو لحبه السوداء او الشانوج، كنقولوا حنا الشانوج. الحبه السوداء راه معروفه حتى هي، غادي نحتاجو منها حتى هي واحد شويه. غادي نوريكم دابا ندوزو للطريقه اللي غتتبعوا ان شاء الله وغادي يكون الخير. غناخذوا الحليب كما قلت لكم، غنديروا فيه واحد المعلقه ديال زرعه الكتان. هاد بذره الكتان راه معروف عليها شحال تاع الفوائد فيها، راه كياخذوها الناس مع دانون، كياخذوها مع الحليب. عندها بزاف ديال المنافع. اش خليوها كيقولوا اونتيبيوتيك. احسن اونتيبيوتيك هي زرعه الكتان. كاين اللي كياخذها مع دانون في الليل اللي كيبغي يضعف، كاين اللي المهم كتغسل لك الدات ديالك مزيانه مخيره. وما غاديش نحتاج نشكرها لكم. غناخذوا منها معلقه بحال هكا، معلقه، وغنديروها في هذا الكاس ديال الحليب اللي عندنا. وغادي ناخذوا واحد شويه ديال حبه السوداء، ما نقووش منها بزاف. غناخذوا منها حتى واحد شويه، تقريبا ربع معلقه، وغنزيدوها على المعلقه اللي درنا ديال زرعه الكتان. وغادي نخلطوا هذا الكويس هذا. ساهله كما قلت لكم، ما غاديش طلب منكم شي مجهود ولا زعما تبقاو تقلبوا وتقولوا هاد العشبه بعيده ملي غنجيبوها. كلشي قريب لك كما قلت لكم، تقدروا تهبطوا على العطار تاخذوا غير 2 دراهم من الحاجه. وها هي الوصفه، او غادي نقول لكم اونتيبيوتيك ديال الكحبه. هذا الكويس هذا ان شاء الله غتشربيه من الليل قبل ما النعاس. غتاخذوا كويس ديال الحليب، والحليب راه حتى هو مزيان بلا حتى حاجه، مزيان تاخذوه في الليل. المهم غتاخذوا هذا الكويس هذا، غديروا فيه كما قلت لكم معلقه ديال بذره الكتان وشويه ديال الحبه السوداء، وغادي تخلطوهم وغادي تشربوهم بحال هكا كما قلت لكم من الليل ان شاء الله. كما قلت لكم غدوز غير يومين 3 ايام 4 ايام ماكسيموم حتى السيمانه، وغتشوفوا داكشي اللي غادي يخرج. كاع داكشي اللي مخبي هنايا كما كانت الكحبه، واش كحه عامره ولا خاويه، كاع داكشي اللي مخبي هنايا غادي يخرج. غادي تتصدموا من زعما من هذيك النتيجه اللي غادي توصلوا ليها. وغادي تفكروا لي ان شاء الله، غير جربوها وما غاديش ندموا عليها. كما قلت لكم راه ساهله، ما غاديش تطلب منكم كاع بزاف ديال الوقت او شي مجهود. غتاخذوا هذا الكويس وغادي تشربوه، وحتى المذاق ديالو غزال. ما غاديش تجيكم داك المذاق اللي مجهد وعاوتاني غتسديني فوق وتشربيه. مذاق زوين كما شفتوا. انا غادي ناخذ منه، بسم الله. غزال الصراحه والله، ما فيه لا سكر لا والو. كتحسي بواحد البنه زوينه ديال زرعه الكتان. كما قلت لكم خذوا كويس وشربوه من الليل قبل ما النعاس، وان شاء الله ما غدوز 4 ايام 5 ايام. انا ديال كما قلت لكم كتهنيني مخيره
ملي دوز 4 ايام 5 ايام ان شاء الله غادي تشوفوا انكم غادي تهناو ان شاء الله من الكحبه، ما غتبقاش فيكم، وغادي تفكروا ديما هذه الوصفه هذه ما كتلفش لكم حتى على بالكم انكم دوز مده وتبغوا ديروها وتنساوها. ساهله معروفه، ما غاديش نوحلوا فيها. كما قلت لكم تبعوها، راه غزاله. نكمل الكويس ديالي بما ان هذه راه تقريبا راه 8 العشيه. مهم زوين كما قلت لكم، ما فيه لا سكر لا والو، غير تبعوها. يمكن لكم تدخلوا تبحثوا على زراعه الكتان وشنو المنافع ديالها باش تعرفوا. انا كما قلت لكم راه فيها بزاف ديال المنافع. وشوفوا حتى ديك هاد الحبه السوداء انا راه كنستعملها حتى في الخبز. انا دايره واحد، دايره الزرارع بزاف مخلطاهم، دايرهم هنايا مخلطاهم، فيه منافع حبه حلاوه، وكنديرهم في الخبز. ديما كنلوحهم في الخبز وكنديرهم حتى من الفوق بحال ملي كنقرص الخبز. راه مفيدين بزاف بزاف بزاف. المهم غير دخلوا كما قلت لكم الانترنت وكتبوا منافع بذره الكتان او منافع الحبه السوداء، وغادي تشوفوا بزاف المنافع اللي غادي يعطيوكم. ونتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا وتشوفوا النتيجه اللي غادي ان شاء الله غتكون عليها. غادي نخليكم دابا غنقول لكم تهلاو ليا في راسكم. السلام عليكم. وانا ان شاء الله فيما غادي تكون شي وصفه مفيده، شي وصفه مجربه، غادي نجيكم نفيدكم نتوما معايا. وما تنساوش تخليو ليا واحد اللايك وديروا ليا ابوني وتضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديال القناه ديالي. بالنسبه لي انا راه يلاه باديه ماشي بزاف باش بديت، وغادي نفرح بزاف انكم تعاونوني باش نزيد القدام. وغادي نقول لكم السلام عليكم، تهلاو لي في راسكم، الى اللقاء، الى فيديو ماجي ان شاء الله.